وليت كنشوف البيض الفقيه وكيجيني غريب، ولفت غير بالعوازه. يا ربي تسمح لي. كيفاش ولفتي بعوازتك؟ وكيعايروني المغاربة، كيقولوا لي انت هي كتمشي مع العوازه وجالسه مع العوازه وعاجبينك العوازه. والله خدامه tranquillement، حلالا طيبا، هازه الراية ديال بلادي. ويلي ويلي انا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما تنسمعكش اختي، ما تنسمعكش. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضلي. يزيد فضلك ان شاء الله يا سيدي ربي. السي الفقيه، لاباس عليك؟ الله يكبر بك اختي، بارك الله فيك. الله يرحم لك الوالدين، انا راه غندير الكاميرا ونحط التليفون en face وكل شيء، ما تحطش الفيديو ديالك، انا نبقى ميمي. الفيديو. ميمي de فالكون، مسح اختي الكاميرا ديالك بعد، مسح الكاميرا ديالك. غير ما شاء الله، عندنا iPhone 17. دابا مزيان، دابا مزيان. مخير، حطي التليفون fixé. ضروري زعما، وراه غنحط التليفون غتقولي لي سيري لبسي الفوق. سي décapotable؟ انا كابريولي. اختي، حيدي يديك من الثقبه لتحت باش ما كنسمعكش. و راه ما حاطه يدي حتى في شي بلاصة. حاطه يديك في الثقبات لتحت، دايرة لي زيات، وهذا الشيء اللي ما كنحملش انا. يلاه درتهم باش تسمعني مزيان، درت لي زيات ماشي دايراهم. اسميتك؟ سميتي امال. امال، طالقه شي موسيقى، الا ممكن ممكن تنقصيها الله يحفظك باش نسمعك. نسكتها، voilà، c'est bon. c'est bon les bonbons. سميتك قلتي؟ ميرسي، سميتي امال. امال، شحال في عمرك؟ 33 ans، 33 عام. امال، نص لي داك الفلتر اللي دايرة في وجهك. ما دايراش فلتر ها. دايرة. ها. راه عينك كلها فلتر. ديري في عينك تشوفي. فين حجاوي من نيتك؟ دوزي عينيك تشوفي، دوزي عينيك، راه راه هو طلع لك فوق يديك. وبلاتي، انا راه ما عمري في حياتي ما درت شي فلتر في تيك توك، انا عارفه فين هو الفلتر بعدا. انا مزوق صافي، عا جلسي جلسي. اشنو قلتي سميتك؟ ما عرفتش، سميتي امال. امال، شحال في عمرك؟ 33 عام. امال، 33 عام، فين ساكنة امال؟ ساكنة في l'Afrique، في ليبيريا. ساكنة في l'Afrique، اش من بلاصة؟ ليبيريا. كنا لعبنا معاهم حنا شي مرة. لا، malheureusement ما عندهمش هما مساكن حتى شي profil في ال football. وشنو كديري تما في هاد ليبيريا؟ Juste contrat ديال الخدمة ورزق رزق. اشنو كتخدمي؟ مكاتب. اسمح لي، ما بغيتش نقول exactement، mais on peut dire la restauration، l'hôtellerie. مزيان مزيان، تبارك الله عليك. اشنو كطيبي؟ ولكن حلالا طيبا. كطيبي؟ Normalement chef، ولكن لا، تندير manager ديال واحد ال resort، عندي تحت مني تقريبا 137 Liberian people، ليبيريا واحد زعما، والحمد لله خدامه tranquillement، حلالا طيبا، هازه الراية ديال بلادي. واخا، شي نقول لك، هاد ليبيريا عندهم طيارة ديالهم؟ زعما شركة ديالهم هما. اش من طيارة كتجي ليبيريا؟ اش من طيارة؟ La Royal Air Maroc. دابا مثلا انا في طاليان بغيت نمشي ليبيريا. غدير غانا ليبيريا ولا غدير سيراليون ليبيريا. كنظن vol direct ما غيكونش، mais من المغرب كاينين les vols directs، 4 heures عندنا في ال vol. او مشيت لغانا باش نجي ليبيريا. غانا وليبيريا 30 minutes. ما لا باس، عا كتطلع طيارة وتهبط. دابا انا كاينه في الحدود ديال غيني كوناكري، سيراليون، مالي. هاكا، واخا. وانت قول، دابا مثلا تنصحيني نجي ندوز vacances تم؟ تقدر تجي دوز les vacances، ولكن ما غاديش تقدر تكمل اكثر من une semaine. لا، نكمل. علاش غتكملها الا كان ما عندك ما يتشاف؟ هو كاين ما يتشاف، علاش ما كاين ما يتشافش؟ كاينه الطبيعه، ولكن في المدينة ما كاين والو. مثلا انا دابا ساكنة au centre-ville، y a rien. يعني الا بغيت غير شي حاجة ناكلها دابا 12 ونص ديال الليل عندي انا ما كاين فين تمشي، ما كاين ما يتشاف. مرنيس، الله يحفظك. واخا، قولي لي، انت فايته مزوجه، مطلقه؟ Mariée، divorcée. عندي وليد في عمره 9 سنين. خويا، داك الفيلس يديروا غتعاود تصيفط شي حاجة بحال هكا نبلوكيك، واخا؟ البصاره الخاويه والله. واخا، ماشي مشكل، ماشي مشكل. قولي لي، انت فايته مزوجه؟ آه، مزوجه ومطلقة وعندي وليد عنده 9 سنين. يعيش معاك في ليبيريا؟ الا، كيدوز عندي غير العطله. انت مع من عايشه في ليبيريا؟ بوحدك؟ بوحدي، بوحدي. ما قنطتيش؟ ما جاك اكتئاب؟ خلاتي هذيك مولات النضيضرات اللي طلعتي معاك. المعاناة الفقيه، المعاناه. اه، لا يحوزك. واخا، قولي لي، انت اش كديري؟ وليت كنشوف البيض الفقيه وكيجيني غريب، ولفت غير بالعوازه، يا ربي تسمح لي. كيفاش ولفتي بوالده؟ ما كتشوفش الناس البيضين بزاف. وتا هما راه خلقهم الله، راه ماشي هذا خلق الله، اروني ماذا خلق الذين من دون. شوف. راه bien خلق sûr. الله. Bien sûr. لا، شوف، كاملين كاملين دوزنا 9 شهور تكرشمنا، كاملين خلقنا سيدي ربي. غير كنقول لك زعما وليت بحالهم، وليت كنشوف زعما ال foreigner people ولاو كيجوني انا، ولاو كيجوني bizarre، ولفت بيهم. ايوا راه خاصك يعني خاصك تعيشي معاهم. راه اي بلاد كتمشي ليها خاصك تعيش مع مواليها. وبلا فخ مع الله، كيقولوا لي the queen of Morocco. ولكن هما دراوش. بزاف. صراحه، انا الافارقة دراوش، باش نكون واضح. بزاف بزاف. عرفتي، يلاه داز من عندي واحد الدري سميتو يوسف، ما عقلتش بالضبط شنو راه كاين في الانستغرام، تيدير la bicyclette. دوز 8 ans، imagine 8 ans في l'Afrique، مازال ما دخل المغرب، راه قريب يدخل دابا. دوز 8 سنين كلها sur la bicyclette في l'Afrique. وعاود لي بزاف ديال les expériences. الناس ديال l'Afrique الله يعمرها دار. هو c'est vrai مساكن، كون ما كانش الفقر غيكونوا احسن ناس، ناس مضيافين، كيضيفوك بشوية اللي عندهم، كيبغيوك، الا بغاوك بغاوك وإلا كرهوك كرهوك. كيبغيوك هما، الا بغاو كيبغيوك. ولا كنتي مزيان غيبغيوك، الا كنتي واخا. الا بغاك واحد بغاتك الدولة كامله. بطبيعة الحال. واخا، بالنسبة ل انت ما كتكمي ما كتشربي؟ ما كان كمي ما كنشرب، ما بليا بشيشه، الحمد لله. بغيت نكون un bon exemple لولدي، ما نبغيش ولدي يكبر نقول له علاش كتكمي ويقول لي اه انت كميتي. برافو. لا لا، عمري بت عند شي واحد في دارو. تنخاف نركب في طوموبيلات عباد الله، تنخاف نجيب شوها لعائلتي. اختاريت نكون داك ال independent woman حيت بغيت نوقف على رجليا، c'est tout. برافو. ماشي حيت عائلتي ما عندهمش ولا، انا بغيت نكون انا. وطلعت live تيك توك جوج مرات وكيعايروني المغاربه، كيقولوا لي اه انت كتمشي مع العوازه وجالسه مع العوازه وعجبينك العوازه، والله وصافي وما قدرتش نعاود نحل تيك توك. كنت في الاول قلت زعما يونسوني الناس. اجي اجي، باغي نسولك، اجي باغي نسولك. Dis-moi. بالنسبه لك انت، هذا راجل اللي كيهضر مع امراة وتطمع فيها باش دير ليه المحل، سمعي. قلت لك نسيت حبي، كاين واحد المحل هنايا. اسمع. قلت لك نسيت حبي، كاين واحد المحل هنايا. حبي، بلاتي. قلت لك نسيت حبي، كاين واحد المحل هنايا كاين في بولونيا، الا بغيتي تاخديه تاخديه، وفهمتي، ديري داكشي في سميتك وهادي، وانا نقابلو انا وعثمان. يقابلو هو عثمان. غتقابلك جنيه ان شاء الله، ما تعتقد. واخا، قولي لي، انت كتصلي، انت كتصلي ولا ما كتصليش؟ يا ربي تسمح لي، كنصلي ونقطع. ها اللي ما بغيناش. لا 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 لا، علاش ما تتصليش وانت تبارك الله زوينة وما خصك خير والطوله ديالك والجريده؟ ماشي ما كنصليش، كنصلي ونقطع. هي ما كان ماشي ما كنصليش، كنصلي ونقطع. انا هو داك الحمار اللي كل دار كيخرج منها كيدار، انا هي الكيدار ديال لا لا، حاشا، انت يا بنت الاصل ومنقيه ودريويشه، سيدي ربي غادي يسهل لك الامور. قولي لي، هاد السيدي باغا تزوجي به، شحال خصك يكون في عمره؟ انا في عمري 33، donc باش نتفاهموا ما يكونش كبر مني ب maximum 10 سنين، 10 maximum. لا، قولي لي ما بين وبين، الله يعطيك الخير. ما يكونش صغر مني، يعني من 33 ل 43. ما بين 33 عام 43 عام. وشنو المواصفات اللي تبغي في هاد الراجل؟ راجل تيخاف الله. ما عندكش ال réseau، حاولي تحولي من ديك البلاصة اللي انت فيها. قلت ليك راجل راجل راجل. انا بغيت قلت لك راجل. انا بغيت راجل يكون شوفي، كيخاف الله، c'est tout. انا بغيت غنوصي، عندك طيحي في شي واحد يكلم لك امه ويثبتك باش غيتزوج بك وتقول لك بقاي تصيفطي لي الفلوس، عندك يوهمك بالحب. آه لا لا. ويكلم لا لك لا. امه باش يثبت الغرس، فهمتي؟ امه تبقى تقول لك حبيبتي حبيبه صيفطي لي les couches في l'Espace، صيفطي لي les couches، تقاداو لي les couches. وسعادة الفقيه خلاتها مولاتها. سعادة الفقيه، قال لك الراجل ما كيهز الراجل غير القبر. الله. فما بالك في المرأة تهز الراجل، فما بالك في المرأة تهز الراجل. لا، انا عندي مبدأ. قولي لي. الراجل اللي غيقول لي والو غير chewing-gum. اشنو ماشي هما راجل. الشروط اللي كتشرطي على الراجل؟ يكون راجل. ها هذه كلمة جامعه شامله، يكون راجل. ماشي ذكر، ماشي ذكر، ماشي ذكر. الذكورة اللي بقاو. راجل. سولني علاش. علاش؟ سولني علاش. علاش؟ حيت الراجل كيجيبها من فم السبع والذكر، حيت الراجل كيجيبها من فم السبع والذكر كيتسمى ذكر، هذاك غير male. ها. mais الراجل كيجيبها من فم السبع وكيحترم المرأة. انا تكعد. من 50 درهم ولا 5 اورو ولا 5 دولار. يا. بلاتي بلاتي، مبروك. هذاك خونا، بركة من الصاله الخاويه انتم والفياله ديالكم، رانا ما طالعاش على الدعم. الا بلاتي. غدعمني الفيلة خويا غير سير عطية لاختك. يلا تقعد لقى، الله يعطيك الخير، انت خصك لا. تخدمي معايا. لا. صراحة. الاداب. الله يعطيك الخير، برافو عليك، برافو عليك. ويلي انا اجي. انا اجي. انا الفقيه كلي soft كاع، قلبي ظريف ولكن لساني ما أجي. ظريفش، لساني معقول، لساني تيقول الحق bloque. ولو في راسو. صافي، بلوكيتو بلوكيتو. واخا، قولي لي اشنو هما الشروط ديالك من غير يكون راجل؟ انت باغا الا ما تزوجتي. عنديش، يبغي ولدي. الا تزوجتي واش غتبقاي تبغي تخدمي ولا تجلسي في الدار؟ انا الفقيه عندي des crédits، واخده appartement، واخده طوموبيل كريدي. الا هو قاد على داكشي ديالي. هذه هي، هادو هما الدخلات. مشكل نخدم، ما عنديش مشكل نخدم، حيت داكشي كيتسمى ديالي، ماشي انا غادي داخله بكريدي، مشكلة. نتزوج مصيبة صاحبي. بك اليوم منك الفقيه، حشومه عليك الفقيه. اه راه ما كنسمعكش، راه كيتقطع لك الصوت، تحولي من ديك البلاصه. انا داخله بكريديه ولكن راه ما كنقلبش على اللي يخلص ليا تحولي من الكريدي. البلاصه، تحولي من بلاصتك، تحولي من البلاصة اللي فيها انت باش نشوفك. شوفي شي بلاصة فيها ال réseau. وراه جالسة حدا ال routeur. صافي. صافي، ال routeur راه. واخا. انا في البلاد كاملة ما فيهاش ال réseau. ولا حول ولا قوة الا بالله. واخا، قولي، قلتي لي العمر شحال؟ 33. شي راجل هنا عنده ما بين 33 تالين؟ حتى 43. بلاتي، شي واحد ما بين 33 43. واخا، يلا، اللي عنده ما بين 33 عام و 43 عام يكتب لينا. طلع السي عبد الهادي. ما يكونش صغر مني الفقيه، راه ما بغيتش نربي الاجيال. لا لا، ما يكونش صغر منك، نشوفوك شي واحد كبير. بلاتي. دوك البراهش اللي كيطلعوا باش يطلعوا المحتوى، ما عندي ما ندير بهم، ما نكذبش لا. عليك. لا، غنطلعوا لك راجل بعقله، موسطاجو بعقله، شي زعما. السلام عليكم. الله على الموسطاج. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، السلام لا، ورحمة خويا الله. دير الكاميرا ديالك عبد الهادي. السي عبد الهادي، هبط moustache بحال القدافي. والفقيه والفقيه، ان الله جميل ويحب الجمال. هو وانت انت يا اللي راجل قلتي لي وبغيتي بغيتو راجل moustache كي كبير. القدافي. انت اللي قلتي وطلع بغيتو لي انا. كبير. صافي صافي، طلع لي البراهش، صافي، جيب القناة الصغيره، صافي. شحال؟ قولي لي انت شحال، قولي لي شحال. اودي غير عطينا غير راجل.